اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عسلامة، مرحبا بكم، وينكم؟ شنو أحوالكم؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير يا رب. إن شاء الله نهاركم مزيان وبالخير مليان. إن شاء الله نهاركم نوار. وينكم؟ إن شاء الله عيدكم مبروك. سامحوني ولو إنها متأخرة شوي. أول فيديو هذا إن شاء الله بعد العيد. الحق ما تفاضيتش باش نصور لكم في العيد. حبيت نصبحكم على شوية نور. إن شاء الله أيامكم كلها ورد وياسمين. إن شاء الله أيامكم كلها سعادة وأفراح يا رب. كما تعرفوا مشينا لدارنا ومشينا لدار أهل راجلي في العيد. بقينا 3 أيام هكا لين كملنا عيدنا غادي. اليوم روحت الدار وما نحكي لكمش كي تغيبوا على الدار كيفاش كل مرة كيفاش تلقى دارها. الحق حتى نظيف الدار يلزمني نجبدها معناها كاملة. اليوم بديت بروتين بسيط، ولو اني معناها روحت مؤخرة شوي. قلت خليني نعمل حتى روتين، معناها نبدأ بالمنشر الخارجي نغسلها فيه شوية تراب. تعرفوا بلادنا كلها عجاج وغبرة، حتى نغيب نهار من ننظفش المنشر نلقاه كلها تراب وغبرة. الحق أول حاجة بديت باهي، كل حاجة نعملها نرتاح منها، معناها باش نعمل حتى نجبد الكوجينة ولا حاجة، على الأقل نلقى ونحط المعون في بلايصة نظيفة. وتو بحكم صيف يلزمنا ديما نسيق ويلزمنا ديما نمسحو. وينكم عاملين بعد العيد؟ ان شاء الله تكونوا ارتحتوا من التعب. توحشتكم الحق برشا، اما كي نكون في دارنا ما نجمش نصور، ما نجمش نعمل حتى لايف معاكم. توحشتكم برشا. ان شاء الله نرجع بكل طاقة ايجابية. ان شاء الله نرجع لكم حاجات جديدة وحاجات تفيدكم يا ربي. فضلا ليس امرا، مازال مشتركش يشترك في قناتي، فعل زر الجرس باش يوصله كل جديد. ويعطيكم الصحة كل من مازال يتابع فيا ويشجع فيا بكومنتارات المزيانة. بعد ما كملت تنظيف المنشر قلت علي وعلى شوية كسكسي باش نعمل الغداء. الحق فطور الغداء عملته خفلف. طيبته بالموجود، ما حبيتش نتعطل بحاجة ناقصة. بحكم الوقت هيك زربني شوي ما بعد ما قليت قرينين فلفل اخضر ركبت المرقة متاع الكسكسي. وهذا الكسكسي شربته بشوية ماء فقط، معنا ما كثرتش في الاول بحكم انه جويد الكسكسي. عندي شوية زيت هذا اللي قليت بيه الفلفل، نقصت منه شوية باش نفوح بيه الكسكسي. وعملت كعبة قرنفل في الكسكسي بيفوح بالكدا. طيشت كعبات في المرقة. حق نزرب في الوقت بحكم الوقت، معناها فيسع ما ل12 يلزمني نحضر الغداء. في نفس الوقت خليت يتفور، مشيت نغسل في المعون متاع نلقاه معناها ماهوش مغسول. معون دي يلزمني ديما نغسله هيك في وقت الغداء، معنا باش ميشدليش الوقت، خاصة كي ندخل مؤخرة للكوجينة. وكي ندخل بكري نبدأ بيه هو الأول معناها نغسله.
كل شيء لازمنا فيه تنظيم، ولازمنا الوقت باش ما يغلبناش الوقت. حق الكوجينة ندخل لها ديما في الايامات العادية كي نبدا في الدار، ندخل لها ديما مع العشرة معناها. كمل قضيتي الكل البرة معناها على الشمس وعلى كل شيء، باش ندخل العشرة نطيب في راحتي، لين نجي يعني ولا 12 قد معناها يلزمني على 12 نكون محضرة غدايا. وينكم البنات، كيفاش تعدى نهار عيدكم؟ كيفاش عديت ونهير؟ اكيد كله تعب نهير الاول. ان شاء الله كله بالاجر وربي يثبت لنا الاجر، وربي ان شاء الله يعطينا الصحة والقوة. اكيد كل مرأة تتفنن النهار ذاك بالمشوي، بالعصبان، كل حد معناه وعليه شنو، عليه شنو الحاجة اللي يتفنن فيها، شنو الحاجة اللي يحبها معناها باش يعملها. كل مرة الحق كل عيد كيفاش، يعني مرة نشد المشوي، مرة نشد الدوارة، مرة كل مرة كيفاش نتعاونوا الحق مع بعضنا الناس الكل. الكسكسي تفويرة الأولى رشيتها بشوية ماء ورجعت الحق باش يفور التفويرة الثانية. هذه المرقة هيك متاع الكسكسي قريب تحضر. رجعته تفورتين تو باش نقص باش ناكلوه معناها، باش مانيش باش نشربه الكل بالمرقة، لازمني كان باش ناكلوه باش نتغداو بيه نص النهار، والباقي نستحفظ بيه معناها كما هو هكاك معناها. حق القرنفل، عود القرنفل يفوح الاخر في المرقة ولا في الكسكسي. ننصحكم انكم ديما عويدات قرنفل في الكسكسي. كما تشوفوا المرقة هيك حمرة جتني ما شاء الله. نخليه يتشرب على راحته، نغطيه. بعد نرجع له معناها نحط له خضرته، نحط له يلزم يرتاح باش يتشرب على راحته. حضرت شوية عصير متاع ستران كما تعرفوا اني مخبية منه في الكونجيلاتير. نجبد بالطريف ونرحيه ما شاء الله الحق خاطر كما تشوفوا. هذا وقيت معناه متاع السترونات. شوفوا كيفاش تشرب البنات، متخافوش حتى تصبوا برشا مرقة، رانا راهو يتشرب معناه، بحكم اني في الاول ما شربتش برشا في التفويرة الاولى والثانية. ديما نقرا حساب اني باش نشربه بالمرقة بزايد. حق اليوم طيبته بالموجود، بحكم اني روحت مؤخرا معناها للدار، وان شاء الله قسمكم منه في الجنة. هذا كان غدانا، ان شاء الله ربي يدومها نعمة ويحفظها من الزوال. ان شاء الله يكون الفيديو اليوم عجبكم، ان شاء الله يكون ان شاء الله ينال رضاكم. هذا شوية فلفل جبته من دارنا، فلفل مملح، باش نفرغه في بول هيك باش يسهل علي باش نح منه كعيبات ونرجع الباقي.
كملنا غدانا، وهذه كوجينتي العشوية. نظفت الكوجينة، غسلت الماعون، اللهم أدمها نعمة واحفظها من الزوال. ما خيرش من الكوجينة تبات نظيفة الصباح، تفيقي على حاجة نظيفة. ننصحكم انكم ما تخلوش معونكم مسخ للصباح، تعطيك طاقة إيجابية وتعطيك معناها نفسية مرتاحة باش طيبي حاجة باهية. هكا وصلنا لنهاية الفيديو، نتمنى يكون عجبكم الفيديو، نتمنى تكونوا شاهدتوا الفيديو للآخر. وتو نقولكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.